بسم الله الرحمن الرحيم. هنشرح غسالة ال جي اللي هي 13 كيلو الباب العلوي من جوه كده. هنا ده الدرج بتاع المسحوق. الاربع فتحات دول بتوع الدوني او المعطر. هنا الكلور ممكن نحطه من هنا وممكن نحطه على الهدوم مباشرة من فوق. تحت هنا ده الفلتر بتاع الوبر، هطلعه كل غسلة وهنضفه تحت الحنفية. ده اللي بيلم الوبر، ده مهم جدا، لازم ينضف كل غسلة. اجي اركبه من تحت الاول كده واضغط عليه لحد ما اسمع الصوت ده واتاكد انه راكب تمام. هي فيها فلترين مش فلتر واحد. اقصى كميه هدوم احطها في الغساله هتبقى لحد مستوى الفلتر هنا. المسافه دي انا بسيبها للميه. نيجي بقى للوحه التشغيل. عند اول زرار هنا ده الباور اللي هشغل لي كهرباء في الغساله. هدوس عليه كده هيفتح لي كهرباء في الغساله. عندي هنا 4 برامج وهنا 4 برامج، هنا بتحكم فيهم من الزرار ده وهنا بتحكم فيهم من الزرار ده. اول برنامج عندي هنا ده بتاع الابيض اللي هو اسمه النورمال او العادي، ده هغسل عليه الابيض. تاني برنامج بتاع الصوف، ده هغسل عليه الطرح والعبايات واي حاجه صوف او اي حاجه خفيفه جدا. تالت برنامج لحاف، ده هغسل عليه الملايات والستاير وفرش الكنب والدفايات. هنا وضع صامت او سايلنت، ده لو حابب اشغلها في وقت متاخر من بالليل او وقت بدر الصبح، او حابب اغسل عليها هدوم صيفي الوان اللي هي الحاجات الخفيفه اللي هي التيشيرتات الصيفي. تاني برنامج عندي هنا غسيل مبدئي زائد عادي، دي بتاع الحاجات التقيله سواء جواكت او حاجات جينز او حاجات متسخه. البرنامج اللي بعديه غسيل سريع، ده اي حاجه عايز اغسلها بسرعه، ده اقل برنامج عندي حوالي 32 دقيقه. البرنامج اللي بعديه غسيل اضافي، ده مناسب جدا لملابس الاطفال لان البرنامج ده بيشطف بميه سخنه. يعني لو دوسنا على كلمه غسيل كده هنلاقي ده البرنامج الوحيد اللي هيجيب لي 3 شطفات. اول شطفتين منه هيبقوا ميه بارده، تالت شطفه هتبقى للتعقيم اللي هي بالميه السخنه. فده مناسب لملابس الاطفال او اي هدوم انا حابب اعمل لها عمليه تعقيم. اخر برنامج ده تنظيف الحوض، دي دوره بالخل هعملها كل شهر مره. هجيبها تنظيف الحوض وهفتح الباب وهي الغساله فاضيه، هجيب ازازة خل وهفضيها في الحلة. بعد ما افضيها في الحلة هقفل الباب وانا ابقى جايب البرنامج تنظيف الحوض اللي هو توب كلين واروح دايس ستارت. وهسيب الغسالة تعمل دورة نظافة لنفسها، هي بتقعد حوالي ساعتين الا 5، بس هي هتشتغل غسيل او هتشتغل في الاخر 10 دقايق. ده بالنسبة للبرامج. عندي الزرار اللي فوق هنا اسمه تأجيل او تأخير الوقت، لو انا حابب اشغلها بعد وقت معين. لو انا مثلا رايح مشوار هنام، خارج وهرجع مثلا بعد ساعتين 3، فبختار البرنامج واختار مثلا ان درجة الحرارة بتاعة المية سخن وبارد وهنا درجة النظافة. بس انا مش هدوس بقى ستارت دلوقتي، انا هختار مثلا تشتغل بعد 3 ساعات 4 ساعات 5 ساعات، معايا لحد 18 ساعة. فاختار الوقت اللي يناسبني واروح دايس ستارت كده. لو دوست ستارت الغسالة تبدأ تشتغل بعد 18 ساعة. كل برنامج انا بختاره سواء من هنا او من هنا شغال معاه الووش والراينز والسبين اللي هو الغسيل والشطف والعصر. في نفس الوقت هو مجزأ لي ال3 زرار هنا، بحيث لو انا مثلا عايز اعصر بس كده، لو انا غاسل حاجه على على ايدي وعايز اعصرها بس فبختار عصر، ما اخترتش برامج واروح دايس ستارت. او الغساله سحبت مني ميه بالغلط وانا عايز اصرف الميه دي، فهشغلها عصر لمده دقيقتين بحيث تصرف الميه وبعدين اعمل لها ايقاف وافصلها. ممكن ابقى انا عايز اشطف واعصر، كده هتشطف وهتعصر مفيش غسيل. انا اخترت برنامج مثلا من هنا اللي هو بتاع الحاجات الشتوى والحاجات التقيله، هاجي هنا ادوس على كلمه ووش اللي هي الغسيل، هلاقيها جايب لي 15 دقيقه غسيل، جايب لي الشطف على مرتين، جايب لي العصر على متوسط. انا ممكن اغير وقت البرنامج بحيث اجيب ده 25 دقيقه لو انا حابب وقت الغسيل يبقى طويل. هنا الشطف زي ما انا عايز، في 3 شطفات، في شطفه، في 2، في 3، ممكن الغيه خالص. هنا العصر في منخفض ومتوسط وعالي، بختار بردك اللي يناسبني. ده مستوى الميه، هي الغسالة بتسحب اوتوماتيك الميه لوحدها، فانا ده مش هاجي جنب الزرار ده. هنا بيقول لي درجة الحرارة، درجة الحرارة انا حابب الغسالة تسحب ميه باردة زي ما هي جاية كده، ولا تسحب سخن وبارد وهي هتدفي الميه، او سخن بس.
طبعا سخن بس ده غلط على الغسالة، ان هي هتاخد المية السخنة اللي جاية من السخان، فالسخان لو مسخن مثلا 90 انا هغسل على 90، لو مسخن على 60 هغسل على 60. فده يعمل له مشكلة في الغسالة، وهيعمل له مشكلة في الهدوم برضه. عندي هنا دي درجة النظافة، يقصد بيها شدة المروحة، فأنا عايز المروحة تبقى شديدة معايا في اللفة بتاعتها هجيب على ثقيل، عايزة تبقى خفيفة هجيب على خفيف. وده طبعا بيرجع لنوعية الهدوم اللي أنا حاططها في الغسالة، سواء الهدوم دي تقيلة أو مش تقيلة، متسخة أو مش متسخة. بعد ما بختار كل حاجة زي ما اخترت كده، اخترت درجة النظافة على خفيف، جبت المية هنا مثلا سخن وبارد، جبت هنا الغسيل 25، الشطف مرة، هروح دايس ستارت. كده الغسالة هتبدأ تشتغل معايا. هلاحظ في الأول إن الحلة بتلف يمين وشمال، بتعمل عملية وزن للهدوم، بتشوف كمية الهدوم اللي فيها حجمها قد ايه، كيلو ولا 2 كيلو ولا 7 كيلو ولا 10 كيلو، عشان بناء عليه هتسحب المية أو هتحدد مستوى المية المناسب لكمية الغسيل اللي أنا حاططها. هي طبعا كده المفروض مستوى المية اللي هتاخده يبقى 1، لأن الغسالة فاضية. دي كده بعمل لها إيقاف مؤقت، لو أنا عايز أفتح الباب بحيث ممكن أحط هدوم، أشيل هدوم، ممكن أحط المسحوق على الهدوم مباشرة من فوق بس بعد ما تسحب مية، علشان لو حطيته والهدوم محطوطة ولسه مسحبتش مية فكده ممكن يعمل لي بقع، أو ممكن يخش في جيب أو يخش في في ياق أو حاجة فيعمل لي بردك بقع. فأنا يستحسن يا إما أحط المسحوق هنا، يا إما أحطه على الهدوم مباشرة من فوق بعد الغسالة ما تسحب مية وتبدأ غسيل، تبدأ تلف يمين وشمال تبدأ غسيل، أروح أنا حاطط المسحوق. ده لو أنا مش حابب أستخدم الدرج بتاع ده. في بعد كده حاجة اسمها نقع. لو ملاحظين كل النقط منورة معايا هنا، الا اللنده دي مش منوره اللي هي السوك اللي هي النقع، فده هتشتغل مع اول برنامج اللي هو بتاع الابيض. هشغلها منين النقع؟ هشغله من كلمه ووش، هدوس كده لحد 25. بعد ال 25 النقع يبدا يشتغل معايا، يعني لو دوست تاني كده النقع اشتغل وكتب لي نص ساعه، كده الغساله هتنقع نص ساعه. لو دوست عليه تاني بيديني ساعه، 3 ساعات. يبقى كده النقع معايا بيبدا من نص ساعه لساعه ل3 ساعات، فانا بختار الوقت المناسب وبرجع اروح دايس ستارت. انا طبعا اخترت اخر حاجه 3 ساعات، فكده الغساله هتنقع الهدوم 3 ساعات، وبعد كده تبدا تشتغل غسيل وشطف وعصر اوتوماتيك لوحدها. طبعا الغساله هنا بحط لها اي مسحوق، يعني هنا الدرج ده بحط فيه اي مسحوق، سواء بقى مسحوق اوتوماتيك او مسحوق عادي، هي بتشتغل باي مسحوق. عندي الزرار ده والزرار ده مش زراير بتاعت حاجه، دي خاصه بالبورده، يعني ده مسمارين، ده كليبس كده احنا بنفكه عشان بنفك البوردة منه، في تحتيه مسمارين، فده ملهمش لازمة، يعني دول مش زراير تشتغل منها حاجة. طيب نرجع بقى نقول احسن برنامج في الغسالة اللي انا هشتغل عليه سواء للابيض او سواء للالوان. احسن برنامج لو حاجة متسخة او فيها بقع هشغل من هنا، هختار غسيل مبدئي زي العادي، هرجع هنا هدوس هجيب غسيل 25، هجيب العصر عالي، هجيب المية سخن وبارد، وهجيب درجة النظافة اللي هي شدة المروحة على ثقيل. ده يعتبر أنظف برنامج أو أقوى برنامج لو أنا حاطط فيها حاجة متسخة أو حاجة فيها بقع وأروح دايس ستارت. ده يعتبر أفضل برنامج في الغسالة ال جي اللي هي 13 كيلو. البرنامج بتاع الأبيض اللي هو يبقى الأولاني النورمال العادي، وأشغل معاه النقع مثلا لمدة مثلا ساعة، بحيث الأبيض ينضف لما يتنقع الأول ساعة، بعد كده الغسالة تبدأ تشتغل غسيل وشطف وعصر. أنا مثلا أجيب نقع ساعة كده، أنا جبت النقع لمدة ساعة، جبت درجة الحرارة بردك على الاتنين، جبت درجة النظافة على ثقيل. فكده أنا لو شغلت البرنامج ده للأبيض سواء كان متسخ جامد أو شديد الاتساخ هينضف بإذن الله، لأن ده يعتبر أقوى برنامج بردك للأبيض.